بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا وسهلا بكم متابعي الكرام، معكم أخوكم أسامة من قناة هاتف دوت كوم. ان شاء الله ما شاء الله باذن الله تعالى بشرح لكم يا جماعه ازاي نصنع فيديوهات زي دي اهو زي ما حضراتكم شايفين الفيديوهات دي هنبدا نعملها في ثواني معدوده بدون اي تعب، واي حد يعرف يعملها ومهما كان نوع جهازك ان شاء الله، كان ايفون كان اندرويد، ان شاء الله هتبدا تعمل الفيديوهات دي اللي ظهرت امامك على الشاشه. يلا بينا على طول نبدا في الفيديو على بركه الله. بس قبل اي حاجة طبعا اذكر الله وصلي على نبينا وشفيعنا وقائدنا وقدوتنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. بس قبل اي حاجة بدعوك ان انت تشترك في القناة وتفعل زر الجرس وتعمل لايك على الفيديو وتكتب تعليق، مش هياخد من وقتك اي حاجة، وانا كده هستمر في سلسلة رفع الفيديوهات على القناة ان شاء الله. هتبدأ على طول يا جماعة تضغط على المشاركة تحت هنا كده، بعد كده تضغط على نسخ الرابط زي ما حضراتكم شايفين، بعد كده تضغط هنا كده على التطبيق ده، تضغط على استخدام القالب زي ما حضراتكم شايفين، بعد كده تبدأ على طول تضغط هنا كده استخدام القالب بالذكاء الاصطناعي. شوف الحسابات اللي عندك على جوجل، يعني انت اختار ده. الدخول بتيك توك افضل تدخل بجوجل احسن ليك، يعني امان، يعني لو انت خايف على حسابك التيك توك يعني من التطبيق ده، بس هو تطبيق امن ما فيهوش اي حاجه، بس انت الافضل ليك اختار جوجل. وتبدا على طول تختار حساب حساب يعني ما تكونش انت عايزه، يعني حساب مش مهم، يعني علشان انت ترتاح انت وما تخافش من اي حاجه، يعني تكون انت عامل كل حاجه بامان يعني. وتختار البريد الالكتروني، تنتظر لما يتضاف معاك زي ما حضراتكم شايفين، وهنا تكتب السنه زي ما حضراتكم شايفين، لازم يكون سنك اكبر عن عن 18 سنه، من 18 سنه والفوق. وتضغط على متابعه زي ما حضراتكم شايفين، تنتظر يقول لك تم تسجيل الدخول بنجاح زي ما حضراتكم شايفين اهو، تنتظر، تضغط هنا كده زي ما حضراتكم شايفين، وهنا تدفع كل شهر يعني المبلغ ده زي ما حضراتكم شايفين، وتضغط على الشراء بس، وتبدأ تعمل فيديوهات. وبكده الشرح يكون انتهى. انتظرونا في شرح جديد وفيديو جديد على القناة، ولا تنسوا الاشتراك في القناة. شكرا لكم جميعا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.